السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. اليوم غنشوف معكم لي برينسيبال كوموند دو باز دو الاماس دوس. ملي كنقولوا ديال لي كوموند دو باز عندنا بليزيور، ولكن غنتبازاو على لي بلو اوتيليزي. بحالاش كيفاش نكرييو ان فيشيي ان دوسيي، نسبريميو لي دو، نديبلاسي واحد لو فيشيي من واحد لومبلاسمون vers un autre répertoire etc. دونك جميع لي كوموند اللي كنقدروا نستعملوا جميع لي كوموند اللي كنقدروا نستعملوا في الاماس دوس pour n'importe quel travail sur الاماس دوس. الوغ نبداو ان شاء الله دابا باش نبينوا هادشي. غناخذوا ان اكزامبل اللي غناخذوا واحد ليكزامبل اللي هو سو فورما ديال تي بي اتسيتيرا بي غنتبازاو باش نقادو لو طرافاي اللي عندنا ومنها اللي غنتعلموا به ان شاء الله الرحمن الرحيم. الوغ فوالا الشيمه ديالنا اللي هي هذه نقدو كتسمى بدوط تيرم اللي هي اربوريسونس ولا لارفا. شنو غنديروا فيها؟ غنمشيو للسي، غادي نمشيو للسي. دونك في السي غندير واحد الريبرتوار اللي هي سميتها راب 1 و لانتيريور ديال راب 1 غنديرو راب 2 و راب 3. راب 2 فيها ان اوت ريبرتوار اللي هي راب 4. بالنسبه لاف 1 لاف 2 لاف 3 سو سون دي فيشيي. الوغ اول حاجه غنديرو دابا هي غنلونسيو لو سيستيم ديالنا ام اس دوس. دونك فوالا. دونك اول حاجه غندير هي غندخل لا راسين. شنو كنعني بادخل لا راسين؟ هي انني خصني نرجع لهنا للسي، لا بارتيسيون سي. ها هي فين عندنا باش كتعرفوا راسكم بان بارتيسيون داخلين ليا كتشوفوا هاد البلاصه اللي عندنا هنا واش سي ولا دي ولا او ولا شوف سولو لا بارتيسيون اللي عندكم. الوغ لوكا اللي عندي انا عندي سي. دونك باش كنرجع لا راسين كندير سي دي سلاش. داكوغ كيف ما كتشوفوا من قبل فين كنت دائره كنت في يوزر فاطمه وكتلقاو هاد لو سين ديال سيبيريور. شنو كنقصدوا بها؟ بانه اي حاجه كرييتها انا هنا ولا لو طرافاي اللي غندير هنا الا بغيت نلقاه خصني نمشي لاغاسي اللي هو السي، يعني لا بارتيسيون اللي عندنا السي، وغنمشي ابري لو دوسيي اللي هو يوزر، ومن بعد على الانتيريور ديال الدوسيي اللي سميتو يوزر غنلقى واحد لو دوسيي اللي سميتو فاطمه. من بعد هاد لو دوسيي عاد غنلقى هاد لو طرافاي. انا باش نيفيتي هدا سو سكون ابل لو شومه غادي نختصر. بغيت اي حاجه بغيت لو طرافاي ديالي يتلاح ليا في السي ديريكتومون، يعني اي بارتيسيون اي طرافاي درتو خصو يتلاح ليا. دابا انا شنو الهدف ديالي؟ الهدف ديالي هو انني غاديه نكرييو هاد لا ريفولوسيونس. دونك باش نكرييو هاد لا ريفولوسيونس في السي نيشان. دونك من طبيعه الحال عندنا السي وسط منها عندنا ريبرتوار. نبداو ان شاء الله لو طرافاي. بالنسبه لا كرياسيون اللي كتكون عندنا الا كتختلفوا لي كوموند. مثلا الا بغيت نكري ان دوسيي، لاحظوا هنا دوسيي ولا ريبرتوار، يا اما كنديروا ام كادير يا اما كنديروا ام دي. لي كوموند اللي كيكريو لينا فيشيي مختلفين على ان دوسيي. الوغ لونسيوها ان شاء الله. ولكن قبل ما نلونسيوها باش كنلاحظوا واش بصح هاد لو طرافاي ديالنا خدام ولا لا. دونك غنمشيو انا كيف ما قلت لكم غنقاد فواحد لا بارتيسيون اللي هي السي. غادي نمشيو وغنشوفوا شنو كيطرا عندنا في لا بارتيسيون اللي هي سي. الوغ لاحظوا معايا ها هي السي اللي عندنا. هانتوما كتشوفوا ما عنديش شي ان دوسيي اللي سميتو راب 1. دونك هادو لي دوسيي ديالي اللي هما بيرسونيل المهم سولون لو بوزوان اللي كان عندي. الوغ دونك غنلونسيو دابا لانستالاسيون الكرياسيون. غنلونسيو الكرياسيون ديال راب 1 راب 2 راب 3 راب 4 en même temps وغنشوفوا شنو كيتزاد شنو كيتلاحظ شنو عندنا. دونك انا على الانتيريور ديال سي. دونك غندير ام دي ولا ام كادير بحال عندي سميت الراب الاولى راب 1. دونك غنرجع ليها غنديرها كما هي الراب 1. دونك
اسباس ولا سون اسباس هنايا من بعد راب. اللي مهم هو ام دي اسباس راب 1. تقدم ما بين لو نو اللي بغيتو كتعطيوه، ماشي بالضروره راب 1، هذا غير اكزومبل. الوغ غندير اونطري. دونك غنتاكدوا واش كاين شي شونجمون في لا بارتيسيون سي ولا لا. لاحظوا معايا ها هو راب 1. الوغ ولا قبل لاحظوا معايا راب 1 شنو كاين في الانتيريور ديالو الي فيد. الوغ غنرجعوا لهنايا، غنكرييو في الانتيريور ديال راب 1 غنكرييو فوسطو واحد دو دوسيي اللي عندنا هما راب 2 و راب 3. دونك باش نتاكسيدا ولا بوغ لونطري فيغ خصني ندخل لهاد الريبرتوار اللي هي راب 1، عاد نكري وسط منها واحد دو ريبرتوار اللي هما راب 2 و راب 3. اشنو كندير في هاد لوكا؟ كندير سي دي راب 1. دونك لاحظوا معايا اشنو هنا. شوفوا من قبل كنت في السي ديريكتومون كرييت راب 1، دابا بقى في السي ديريكتومون. هنا ملي دخلت للراب 2 الراب 1 ولات كطلع عندنا ها هي السي راب 1. دونك ا لانتيريور ديال راب 1 كنكريي راب 2 بليس راب 3 في نفس الوقت لانهم كينتميو ليا لنفس النيفو هما لي دو. دونك اونطري احنا مازالين في راب 1. غنتاكدوا من هادشي واش سي فريمون ولا لا. ها هي راب 1 اللي كانت عندنا، ها هي ولات عندنا راب 2. لاحظوا الي فيد هاد الريبرتوار حتى هاد لو دوسيي الي فيد. الوغ نخليو هاد لي راب بحال هكا دونك باش يتافيشو كاملين. الوغ في الانتيريور ديال راب 2 عندي راب 3. دونك غنمشي خصني ندخل، يعني قلنا بوغ الي ولا بوغ اكسيدي لواحد لو دوسيي كندير سي دي. سي دي قلنا فين؟ راب 2 راب 2 انا على الانتيريور ديال راب 2. داكوغ على الانتيريور ديال راب 2 غنكريي واحد ريبرتوار كنا كنديرو ام دي ولا ام كادير بحال راب 4. داكوغ دونك سي بون. غنتاكدوا واش هادشي فريمون واش لو تي بي سو رياليز ولا لا. هيا راب 2 دونك في الانتيريور ديالها كاين عندنا راب 4 الي فيد جوسكا ماتنون. دابا غندوزو لا كرياسيون ديال لي فيشي. دونك باش نكريي كندير لا كوموند ايديت. بالنسبه لا كرياسيون ديال لي فيشي كاين بزاف ديال لي كوموند اللي عندنا. كاين عندنا تاوت، كاينه ايديت، كاينه في اي، كل واحد واش يمكن له يستعمل. ايديت عندنا لاحظوا معايا عندنا راب 4 فيها اف 1 و اف 2 باردون ماشي ايديت، لان انا درت ايديت غيتلاحوا لي هاد الاف 1 والاف 2 حدا الاف 4 غيتلاحوا هنا يعني الانتيريور ديال هاد الريبرتوار. الوغ خصني ندخل لهاديك لوطخ ريبرتوار اللي هي راب 4. الوغ دونك لاحظوا معايا لو شومان عندنا حنا السي وسط منها واحد الريبرتوار اللي سميتها راب 1 والانتيريور ديالها كاين راب 2 والانتيريور كاين راب 4. هذا هو لو شومان يعني لا روت باش نقدر نوصل لهاد لو فيشي اللي بغيت ندير دابا. من بعد غندير ايديت عندي لو فيشي اف 1. دونك ايديت انا غنكريي ان فيشي. ملي كنكريي فيشي كتخرج لي هاد لاباج لي بلو. هاد لاباج لو بلو هو الفيشي ديالي غنكتب فيه داكشي اللي بغيت. من بعد كندير سيف سي بون وكندير اكزايت. داكوغ دونك انا خرجت. من بعد بغيت ندير لو دوزيام فيشي اللي هو عندي الاف 2. الوغ نفس الطريقه ديروا داكشي اللي بغيتو في لو فيشي كريي ولا خليوه فيد ولا سولون لو بيزوان اللي عندكم. ابري ملي كندير لونجسترومون كندير اكزايت. دونك لاحظوا معايا كاينه هذه الطريقه بالنسبه باش نكريي فيشي. شوفوا اشنو درت في الطريقه، انني بقيت غدا من دوسي لدوسي. كنت في السي ودخلت الراب 1 يعني باش نكري هاد اف 2 و اف 1 خصني ندوز من ها لا روت اللي عندي ها لو شومان اللي عندي اف راب 1 بوي ار 2 بوي ار 4 بوي اف 1 اف 2. كاينه هاد الطريقه هذه. كاين دوزيام ميثود هو انني من ابارتيغ د لا راسين اللي هو اللي عندنا في هاد لوكا سي غنكريي لي فيشيي ديريكتومون. لينا في التعريض دابا ديجا عندي انا الاف 1 والاف 2. لاحظوا فين قلنا كاينين في راب 2. راب 2 عندنا فيها راب 4 هي راب 4
عندنا فيها هو فيشي 1 والفيشي 2. دونك نلاحظوا نديروا حاجه اخرى، غنزيدوا واحد لو فيشي مثلا هنايا F3 غندير له هكا باش يبان لكم اكثر. مثلا F3 غنزيدو هنا. هاد الاف 3 اللي غنزيد اللي هو هذا اللي هضر عليه، علاش؟ غير باش نعطيكم واحد الطريقه اخرى. دونك انا باش نرجع بعدا لاغاسين لهنا للسي لا سورس، دونك غندير سي دي سلاش. دونك كيف ما كتشوفوا انا رجعت لاغاسين. مني رجعت ليها، دونك الا انا بنكري واحد لو فيشي ابارتير د لا راسين ولا حتى ابارتير دان اوتر ريبيرتوار، خصني نعطي غير لو شومان ديالو. اشنو بغيت ندير بعدا لو بيت ديالي نكري، دونك كندير لو كوموند لا كوموند اللي كتكري لينا اللي هي ايديت. فين بغيت نكري عطيو لو شومان، كنعطيو لو شومان اللي خاصنا. دونك لو شومان اللي عندنا هو هذا. كيف ما كتلاحظوا عندنا كنعطي لو شومان اللي عندي راب 1 لانتيريور، راب 2، راب 4. هاد راب 4 اشنو بغيت ندير في لانتيريور ديالها؟ بغيت ندير اف 1 و اف 2. دونك مثلا اف 3 قال انا ديجا اف 1 و اف 2 غيعطوني بانهم ديجا كاينين، دونك غندير اف 3 باغ اكزومبل. دونك لاحظوا نفس الطريقه غتعطيني باش نكري على بغيت نكري شي حاجه في الانتيريور ديال الفيشي. انجستري باغ اكزومبل وغندير اكزايت. مثلا الا انا بغيت نبدل، بغيت نمحي هاد لاباج هذه ولات عندي عامره، كندير لا كوموند سي ال اس. داكوغ. دونك كيف ما كتلاحظوا ان هاد لاباج ولات عندي فيد، ما بقات فيها حتى شي حاجه. دونك الا لاحظتوا شفنا جوج ديال الطرق بالنسبه لكيفاش نبقى نتحكم ا ديستانس، مثلا من سي ونكري واحد فيشي، ولا نكون ا لانتيريور ديال لو دوسيي ونكري فيشي. دابا غنكريو هاد لو فيشي اللي هو اف 3 في هاد لو شومان هذا. دونك الا جينا نكريو، دونك اشنو بعدا الهدف عندي ديما الكوموند كنحطوها على شنو الهدف. بغيت نكري غنحط لا كوموند ايديت، بغيت نغونومي غنحط لا كوموند ران، بغيت نسيبريمي دال وهكذا سولون يعني لو بوزوان اللي عندنا دابا حنا في السي. في قلنا الهدف عندي هو انه ندير لا كرياسيون ديال واحد لو فيشي. دونك ايديت هاد الفيشي فين كاين عندنا، تنعطي لو شومان ديالو عندنا في راب 1. دونك نكري راب 1، من بعد راب 1 عندنا هذاك لو فيشي كاين لانتيريور، هاد لو دوسيي عندنا في لانتيريور ديالو عندنا راب 3. من بعد راب 3 بغيت نكريي في لانتيريور ديالها واحد لو فيشي اللي سميتو اف 3. دونك غنكرييه، لاحظوا نفس الطريقه كتبوا فيه داكشي اللي بغيتو سيف وغندير اكزايت. دونك لو فيشي ديالي تكريا. دونك هاد لاربوريسونس كريتها كامله لهاد لو شومان الاولاني اللي هو هذا، وعندنا لو شومان الثاني هو هذا. داكوغ. دابا لاحظوا معايا باش نافيشي هاد لاربوريسونس اللي عندي هنا كامله شنو كندير؟ الا انا عندي بزاف ديال الا كان عندي غير هاد لي دوسي، هاد الدوسيي هذا اللي كريت انا دابا في هاد لا بارتيسيون، كندير لا كوموند تري صافي اونطري كويت افيشو. هاد لوكا اللي عندي انا دايراه في لا بارتيسيون سي، الا جيت ندير تري ما غيزكاش، غيافيشي لي زاربوريسونس بزاف. داكوغ. الا في هاد لوكا شنو غندير؟ غندير اسباس وغندير سميت لو دوسيي اللي هو بارون الاولاني، البارون اللي هو دا راب 1. داكوغ. ملي غندير اونطري غنشوفو واش غترسم ليا. ها هي تاعها عندي سي في لانتيريور ديالها راب 1، وراب 1 عندي في لانتيريور ديالها راب 2، وراب 3 راب 2 عندي في راب 4. هاد لو شومان هو هاد لو شومان عندنا سي في راب 1 راب 2 راب 4 هي هذه راب 1 راب 2 راب 4. بالنسبه
لو شومان الثاني اللي عندنا هو راب 1 فيه راب 3. ها هو راب 1 اللي عندنا في لا راسين فيه راب 3. داكوغ. دونك بحال هكا بهاد لا كوموند تري اللي هي اربر بالفرنسيه، تري معروفه بالانجلي، كنافيشيو لاربوريسونس ديالنا. داكوغ. دابا باش تعرفوا تخدموا ليا بلا كوموند سي دي، دونك اشنو كندير؟ غندير مثلا سي دي هي لا كوموند. مثلا انا بغيت ندخل لهاد ريبرتوار 3، كيفاش غندير؟ سنت اكسيدا وانا في لا غاسين، انا دابا في لا غاسين بغيت ندخل لهاد ريب 3 نيشان، كنعطي لو شومان ديالها سي دي، كندير ريب عندي الان، عندي من بعد الان عندي الانتيريور ديالها عندي ريب 3. داكوغ. فهاد لوكا غندير اونطري، هانتوما كتلاحظوا انا وليت على الانتيريور، ها هي سيبيريور، داك لو سين ديال سيبيريور ها هو. ملي كيكون عندنا هاد لو سين ديال سيبيريور معناتها انني على الانتيريور ديال هاد لا ديرنيير. داكوغ. في هاد لوكا يمكن ليا الا بغيت نسيبريمي شي حاجه غنزيد لا كوموند اللي كتسيبريمي، الا بغيت نكريي غنكريي فيشي دوسيي اي طرافاي نقد نديرو. داكوغ. باش نافيشي مثلا، باش مثلا واحد الوقيته كثروا عليا لي دوسيي بزاف هنايا، باش نافيشي ونعرف راسي فين بلاصه كندير لا كوموند سي اش دير، ها هو كيتعطاك لو شومان راك في راب 1 من بعد في راب 3 اللي هي الانتيريور ديالها كاين راب 3 وكتعطاني ديرنيير. كاينه واحد لا كوموند اخرى سميتها سي دي دو بوين. كيفاش غنخدموا بهاد سي دي دو بوين؟ مثلا دابا انا في راب 3، راب 3 بغيت نخرج منها ولكن بغيت نبقى في راب 1، بغيت نرجع هاد لو دوسيي اللي هو بارون، يعني بنرجع درجه وحده، بغيت نطلع لو دوسيي اللي بارون، كندير سي دي دو بوين، دو بوين حدا بعضياتهم ماشي دو بوين حدا فوق وحده. داكوغ. هانتوما كتلاحظوا انني في راب 1 باغ اكزومبل بغيت نخرج من راب 1 وغنطلع لواحد النيفو اخر اللي قبل منا، نفس لا كوموند اللي هي سي دي دو بوين، فوالا كنرجع على غاسين. نفس الطريقه بالنسبه لاي. باش ما نطولش عليكم لا فيديو بزاف غنخليو لا دوزيام لان ديجا دابا دو 7 مينيت، غنخليو لا بارتي الثانيه اللي غندير فيها كيفاش غنديرو كوبيي، كيفاش نخدمو بكوبيي بكوبي ديال لي فيشيي، نديرو رونومي سيبريمي ايتترا، غنديرو في لابار الثانيه في لا فيديو ان شاء الله. شوفوه معنا كاملين. السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.